عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة رقم 699 من برنامجكم ملاحظات قرآنية، ونحن نعيش مع الأسف مع القذارة دينا للتصوف. هذه الحلقة بعنوان شهرة المجاذيب بإدمان القذارة. ربنا سبحانه وتعالى جعل الرزق على الذين لا يؤمنون وجعل الرزق على الذين لا يعقلون. المؤمن يتعقل، وأفلا تعقلون أفلا يعقلون وأفلا تبصرون يبصرون يتفقهون. ده كله كلام عن استعمال العقل، واستعمال العقل ده طبعا ميزة الإنسان إذا وصل للإيمان. على عكس من ذلك، لا يعني الذي يقع في الشرك لابد أن يحيد عقله، أو لابد أن يغيب عقله عشان يقف قدام ضريح أو قدام صنم ويعني يتوسل يعني بحجارة هو عاملها، يعني زي ما قال ابراهيم أتعبدون ما تنحتون. ده معناه ان هو غيب عقله تماما يعني. بالتالي بقى فقلنا غياب العقل ده اساس جدا في اي دين ارضي، اذا كان دين سنة، دين تشيع، دين تصوف، دين بوذا، دين كذا، كاثوليكية، ارثوذكسية، بدنجانية، كله لابد ان تعطي عقلك اجازة. من هنا بقى يجعل الله رزق على الذين لا يعقلون. لكن هنا بقى يتحكم الرزق إلى درجة كبيرة جدا. يصبح بقى الإنسان المجنون بيصبح هو بقى يعني شيخ يعني هو ولي الأولياء، هو الإله، لأنه ده يعني أبسولوتلي يعني تماما مش عنده عقل. وده موجود، يعني ده موجود في حكاية اللي هو يعني الاعتقاد في المجاذيب أو المجانين. ده موجود في الأديان الأرضية لما تتحكم قوي في المجتمع، وده كان موجود جدا في العصر المملوكي حين تسيد التصوف، فأصبح الإنسان اللي يكون مجنون أو يتظاهر بالجنون يسموه مجذوب. يعني مجذوب يعني عقله بقى انجذب لربنا واتحد بربنا، فاللي انت اللي شايفه ده هو عقله مش موجود، لكن هو يعني هيكل كده بيدل على الولاية او على الالوهية. ولان بقى القذارة اصل في دين التصوف، فلابد بقى المجذوب ده عشان خاطر يبقى مجذوب لابد ان يكون قذر جدا جدا عشان خاطر الناس تعتقد فيه وتعتقد ان هو مجذوب، وبالتالي بيعمل اي حاجة ولا عليه مهما عمل لانه مجذوب، لأن عقله بقى فوق عند ربنا. فده اللي كان سائد في العصر المملوكي. فمن سمات المجذوب قذارة المنظر التي يمكن بها تمييزه ووصفه بالجذبة الإلهية، وهي مرتبة عليا في دين التصوف المؤسس أو القائم على القذارة. في العصر المملوكي كان المجذوب الذي يصلي ويتطهر نادرة. يعني واحد مجذوب طبعا مش كان بيصلي، يصلي زاد عقله مجذوب عند ربنا، ما هو في الحضرة الإلهية. طب هيصلي ده موجود في الحضرة الإلهية يا أخي، ده كلامهم يعني. فلما يكون واحد مجذوب وبيصلي ده يبقى حاجة غريبة جدا. فأبو المحاسن ابن تغري بردي في كتابه النجوم الزاهرة بيقول لك عن الشيخ المجذوب عمر البياتي: كانت جذبته غير مطبقة أو غير مطبقة أو غير مطبقة، ما تكون مش مهم، لأنه كان لا يخل بالمكتوبة، يعني كان بيصلي. إذن هو كان الجذبة بتاعته ساعة تيجي وساعة تروح، زي ما في الفيلم بتاع اسماعيل ياسين في مستشفى المجانين. بقول لك بل يغتسل في الغالب لكل صلاة، كان بيغتسل. فإزاي ده يكون مجذوب؟ دي حاجة غريبة جدا، يعني إن هو يكون مجذوب وبيصلي وبيغتسل بيتوضى، لا ده حاجة غريبة جدا. يعني معنى كده إن الأصل بقى في المجذوب إن هو يكون وسخ وما بيصليش. برضو من العوامل في إشاعة القذارة أن التصوف أشاع الانحناء الخلقي، ومن ضمنه الشذوذ الجنسي بين الرجال يعني أو بين الصبيان. وده موضوع تعرضنا له في كتابنا عن أساس التصوف في الانحناء الخلقي. لكن ده لما يشاع الشذوذ الجنسي ويصبح دينا، إذا بالتالي هو بيساعد بطريق غير مباشر في نشر القذارة. لكن هنا المهم ان المجاذيب الصوفية تفننوا في قذارة الزي والمصر عشان خاطر يعتقد فيهم ويؤمن الناس بهم انهم اولياء. طبعا دول ناس عاقلين وكل حاجة، لكن هو راجل عايز يعيش عالة على الناس ويأكل ويشرب ولا يتوضى ولا يصلي
ولا يعني يطهر نفسه، وكل ما كان وسخ قوي وقذر قوي كل ما زاد الاعتقاد فيه. فعشان كده تفننوا في هذا. سوري. فمن ضمن كده العري كان أهم مصدر للقذارة تفنن فيه المجاذيب أمثال الشيخ خليل. والشعراوي يقول عن شعبان المجذوب: وكان رضي الله عنه، شوف بالك، رضي الله عنه، عريانا لا يلبس إلا قطعة جلد أو بساط أو حرير أو لباد يغطي قبله ودبره فقط. وكانت الخلائق يعني الناس تعتقده ويعدون أو يعدون رؤيته عيدا، لما يشوفوه زي ما يكون جاء يوم العيد وهو راجل كان عريان. وقال الشيخ نصر المجذوب: وكان يركب الفيل بمصر أيام الغوري، وكان ملامتيا عريانا. يعني يم سلطان الغوري آخر، يعني قبل السلطان قبل الأخير في العصر المملوكي. فده كان بقى بيركب الفيل أيامها، يعني عنوان العظمة بتاعته، وكان بيركب الفيل عريان. ويقول لك: وكان ملامتيا. الجماعة الفقراء أو الصوفية الملامتية يعني هم اللي بيرتكبوا كل ما ينكر عليه دون لوم، يعني عكس بقى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وقبل الشعراني بقى في القرن الثامن كان الشيخ عبد الله أيبك المولى المتوفى 729 لا يكلم أحدا ولا يستر عورته، وحين مات فجأة شيعته خلائق من الناس. راجل كان بيمشي عريان لكن مجنون، لكن لما مات بقى الناس كلها تزاحمت حول جنازته. لأن طبعا المجاذيب كان اللي هو قذر المظهر، ولأنه قذر المظهر يبقى إذن هو راجل يعني متمسك بالدين الصوفي القذر. وابن الحاج الفقيه الصوفي في كتابه المدخل احتج على هذا في مصر. قال لك: بعضهم يظهر للناس الزهد في الدنيا وتركهم بلا حتى انه نجس مكشوف العوره، وليس العجب منهم بل العجب ممن يعتقده مع ما هم فيه من مخالفات الشرع. يعني يعتبر مجذوب ويقعد كده مكشوف العوره، وبعدين يعني مش الراجل بيقول لك ما نتعجبش منهم، احنا نتعجب ممن يعتقدوا فيهم الصلاح هم بيعملوا كده. وبعضهم إذا ارتدى ثيابا حافظ على قذارة المظهر. فالشيخ سويدان المجذوب المتوفى 919 كان مكشوف الرأس أبدا وله شعر طويل ملبد كث اللحية، وكان أكثر كلامه إشارات لا يفهمها عنه إلا الفقراء الصادقون. يعني الراجل عمال بيلخبط في الكلام ويقول لك مش حد يفهمه إلا الفقراء الأولياء الصادقون. الراجل بيتكلم بقى، الراجل مجذوب، فلما يقول لك شيح ميح بيح بتاع طيخ كذا كذا كذا، الناس بقى الفقراء هم اللي يفهموه. وهو طبعا له شعر طويل وملبد ما بيغسلش شعره، ولحيته طويلة ومنظره يرعب الأطفال والكبار إلى آخره. حكاية كان مكشوف الرأس دائما في العصر المملوكي كان كشف الرأس عيب جدا، وكان من ضمن العقوبات أن يكشف رأس المعاقب، ويعني يجرس، يمشي في الشارع الناس تضربه وتف عليه ويكون شعره كراسه مكشوفة. يعني تغطية الرأس أهم شيء. فلما واحد بقى يكشف راسه ده لا يصح إلا إذا كان بقى مجذوب. المجذوب مباح له إن هو يمشي عريانا ويمشي مكشوف الرأس ويمشي وسخ عشان خاطر الناس تعتقد في الولاية بتاعته. الشيخ أبو الفضل الأحمدي كان يقول: والله إني لأستحي من لبس الثوب النظيف عن ذاتي هذه القذرة. هو شاف إن ذاته قذرة، وأقول لك أنا أستحي من ربنا إن أنا ألبس ثوب نظيف وأنا ذاتي قذرة. راجل متواضع يعني. والشعراني ذكر بعض مظاهر القذارة للمجاذيب. يقول لك الشيخ عبيد البلقيني حصل له جذب في أول عمره، فمكث نحو 15 سنة بلباس جلده مكشوف الرأس والبدن، لا يلتفت إلى تدبير بدنه، حتى صار الدود يتساقط من تحت قلوسته في حل الزيق، اللي هو يعني الزيق اللي هو الخياطة اللي هنا، فلم يزل أثره ظاهرا في ناحية قفاه رضي الله عنه. ده كلام الشعراني. يعني كان وصل لغاية أن الدود كان بينزل على هدومه وأثر على قفا سعادته، وولك رضي الله عنه. وشيخ بركات الخاطر احنا تعرضنا قبل ذلك كان يقول للزبناء الوافدين لحانوته في الخاطر، كان راجل خياط ومشهور بالولايه والناس تروح له زباين،
يقول له اللي يجي معاه هات معك فوطة وإلا يتسخ قماشك من ثيابي. الراجل كان عطوف جدا، هو طبعا ومسخ قذر، فقالوا له لو سمحت لما تيجي عندي هات فوطة عشان خاطر يعني ايه لا تتلوث ثيابك مني. الشيخ ابو الحاف كان حافيا مكشوف الراس ملتحفا بملاءه حمراء، عشان كده سموه الشيخ ابو الحاف، وبيده عصا غليظه. طبعا ده مظهر موجود. احنا لغايه عصر قريب كان المجاذيب بقى عند مقام الحسين بيمشوا بقى بهذا النظام ولبسوا بقى مرقعات. ده كانت يعني جايه من العصر المملوكي، ومعاه سيف خشب ويمشي يهبع وبتاع وما اعرفش. وحتى في الدراما كانت يعني تظهر هذه الاشياء. الشيخ سليمان الحنوتي تميز بانه كان رث الثياب مع تغييره في الزي. يقول عنه الشاعران كانت ثيابه تارة رثة وتارة كثياب القضاة والتجار، ولونه تارة تجدوه أحمر القرمزي وتارة أصفر متحولا. وهو بكل شيء طبعا هو بيتمتع المجذوب بأن هو يلبس أي حاجة ويعمل أي حاجة، والناس تجد له تبريرا. وكلما يعني ازداد في يعني تخبطا في كلامه وفي زيه وفي مظهره ازداد اعتقاد الناس به لأنه مجذوب. الشيخ ابن كرامات الشيخ الشعباني المجذوب أنه كان بزعم إذا رأى الهلال عرف جميع ما فيه مكتوبا على العباد. يعني الراجل كان بيعلم الغيب، ولما يشوف الهلال يقول لك هيحصل كذا وكذا وكذا وكذا. وكان إذا اطلع على موت البهائم، لو كان بقى في الغيب بقى أن في بهائم هتموت، يلبس صبيحة تلك اليوم جلد البهائم، البقر أو الغنم. لما يرى بقى في الغيب أن هو هيتم تسخير الجمال لجهات ولاية السلطنة، يلبس الشيف اللميع، فيقع الأمر كما نوه به. بيعتقدوا في الراجل ده يعني الشيخ شعبان المجذوب ان هو بيعلم الغيب، فاذا بقى في حاجه البهائم هتموت فيلبس لبس البهائم، اذا في تسخير للجمال يلبس لبس اللي جاي من الجمال، لانهم يعتقدون فيه انه يعلم الغيب. كان في مصر بقى في العصر المملوكي مصر كانت مركز بقى العالم السني والصوفي وقتها، فكانوا الصوفيه ياتون اليها من المشرق بالذات وطبعا من المغرب، بس كانوا بيسموا الصوفيه القادمين لمصر يعني الصوفيه الاعاجم. وطبعا كانوا بيتمسكون بالقذاره، ومنهم بقى اللي يعمل نفسه مجذوب. منهم اسف الشيخ المجذوب علي الدميري متوفى 924، ولا كان مكشوف الراس ملتفا في بزه بحيث ان من يراه يظنه اعجميا، يفكر انه هو جاي من بره مع انه مصري. ويقول في تلميذ الفقيه ابن جماعة متوفى 819 كان يعاب بالتزيي بزي العجم من طول الشارب وعدم السواك، ما كانش بيستعمل سواك. والشيخ برهان الدين العثماني 852 يقول في أبو المحاسن المتغني بردي في كتاب النجوم الزهرة عد من الفضلاء إلا أنه كان دنس الثياب غير ضوي الهيئة. يعني هو من الفضلاء مع أنه كان دنس الثياب. بالتالي ما احنا نتكلم بقى في الموضوع ده، فهتلاقي الكلاب عند الصوفية عند السنين نجسة، عند الصوفية بقى حاجة مهمة جدا، لأن الصوفية طبعا مبنية على القذارة، فبالتالي بقى الكلاب لازم كلهم يكون مظهر كويس قوي معاهم. فبعض الملازم لما يكتفي بقذارته الذاتية وإنما يضيف إليها بعض الرتوش، مثل أن يصحب معه كلابا تفوقه في القذارة. فالشيخ مسعود المجذوب كان له كلب قدر الحمار، كلب كبير أو زي الحمار، ولم يزل واضعا بوزه على كتفه، يشيل الكلب ده والبوز الكلب على كتفه. وتلقى بعض الأولياء المجاذيب بالكليباتي نسبة لكلاب الشيخ أبو الخير الكليباتي، وقد أشاعوا أن الكلاب التي تسير معه من الجن. ألا دول مش كلاب، دول جن بس متنكرين في شكل كلاب. يقول عنه شعران كان أغلب أوقاته واضعا وجهه في حلق الخلاء في مضاءة جامع الحاكم، يعني أغلب وقته قاعد حاطط وشه في بلوعة المجاري في جامع الحاكم. ويقولك ويدخل الجامع بالكلاب، وكان رجل قصيرا في يده عصا فيها حلق أو حلق وشخاشيخ.
بعد العصر المملوكي استمر هذا لغاية لما المؤرخ كولوتبيك في كتابه عن لمحة إلى مصر تاريخ مصر بيقول لك: يعرف المجاذيب بقذارة أبدانهم وما يتشحون به من أطمار ثائبة بالية. ومن مظاهر قذارة الصوفية تحريم غسل الثياب، حتى ان بعضهم كان يظل يرتدي الزي دون ان يغسله، ويظل هكذا حتى يذوب من القذارة، فيقوم الآخرون بتجريده منه ويبدلونه بغيره. وأشهر واحد بكده السيد البدوي، ثوبا أو عمامة لا يخلعها لغصن ولا لغيره حتى تذوب فيبدلونها له بغيره. هم اللي بدلوها له، لكن هو ده انه لابسها لغايه لما تدوب، فيروحوا مقلعينه لابسينه حاجه تانية عشان خاطر لغايه لما تدوب هي كمان. والشيخ المنوفي مشهور كان في عصر الشعرين، كان الغالب إذا توسخ ما عليه لا يكون له ما يبدله، وكانت أخته إذا توسخت ثيابه تنزع ثيابه لغسلها، وإلا فهو ما كان يفكر في ذلك. الشيخ الدميري كان مكشوف الرأس، كلما تتقطع يبدلونه بغيره، وأقام على هذا الحال نحو 20 سنة، يعني حقق رقم قياسي في قذارة الثياب. والشيخ عمر مزوب كان إذا لبس القميص لا ينزعه حتى يذوب. والشيخ المعتزل كانت تتردد إليه الأكابر، يعني الأكابر يروحوا يزوروه ويتبركون به، وكان يلبس العمامة أو الثوب لا يخلعها حتى تذوب. ده كله بقى من مظاهر القذارة التي اعتبرت من لوازم الولاية الصوفية. أهلا وسهلا بكم، عميد راجل في العصر القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير، وعليكم السلام.